تعود ملكية هذه السيارة إلى ري الذي كان يعمل ميكانيكياً وخطط لإعادة ترميم هذه السيارة بعد تقاعده. إنها في وضع سيء، كانت بمثابة مشروع التقاعد الخاص بي. تدخل عندها فريق برنامجنا وأخذوا سيارة ألباين المحطمة ويحاولون الآن إصلاح أجزائها السيئة والمتفككة. تقل القطع فيها، كلما نظرت إليها ازداد تصليحها صعوبة. إنها مهمة ضخمة. مما هي مصنوعة؟ الصدى. في هذه المرة يجابه الشابان سيارة كلاسيكية ألمانية أصبحت أشبه بوحش فرانكنشتاين. لهذه السيارة أسوأ هيكل رأيته في حياتي. تتطلب أعمالاً هائلة. سأهتم بالقطع. يا لها من ورطة. سنغطسها، سنقوم أنا بكل غاضب. الأشياء. الأمر بمنتهى الجنون. ويحتاجان ما هو أكثر من معجزة إن كانا لا يزالان يرغبان بمفاجأة مالكها. يا إلهي،